أهلا بيكم في Excel for everyone. أنا محمد ندى، والنهاردة هنبص على طرق التعامل مع الايرورز في Excel. في طريقتين حابب أتكلم عليهم النهاردة للتعامل مع الايرورز. هما two functions، واحدة اسمها if error، واحدة اسمها is error. هنبتدي الأول بالif error. احنا كنا من فترة اتكلمنا على الif function وشوفنا هي بتشتغل ازاي. فالif error هي الحقيقة extension من الif function، وهي بتقول لإكسل يعمل إيه لو لقى ايرور. تعالوا نبص على الإكزامبل اللي كنا بنشتغل عليه على وقت ال VLOOKUP، وقت ال if function tutorials. فأنا عندي هنا VLOOKUP، ببص على السيتي وادور عليها في اللوكاب تيبل هنا، ولو لقيتها باخد تاني كولوم اللي هو فيه الكونتري وبحط 0 علشان أنا عايز exact match، فبيطلع لي هنا البلاد equivalent لكل سيتي من دول. طيب لو انا حطيت سيتي مش موجودة، مثلا لو انا كتبت اوكسفورد وحطيت البوبوليشن بتاعها تقريبا 150,000، هو اوريدي اكسل اخد الفورمولا اللي قبل السيل دي على طول واداني NA هنا يعني ايرور. ليه اداني ايرور؟ لان هو جاي يدور، عمل VLOOKUP، جاي يدور على اوكسفورد في التيبل ده ملقاهاش. انا ال NA دي شكلها مش حلو، مش عجباني، فانا عايز لما اكسل ما يلاقيش السيتي دي يقوم قايل لي not found. فباجي اقوم ماسح الكلام ده وبكتب الفانكشن بتاعه الاف ايرور. هي ببساطه بكتب اف ايرور وبفتح براكت، فبلاقي ان هي الاف ايرور عندها تو ارجيومنتس بس. واحده هي الفاليو، فالفاليو هنا الفاليو اللي انا عايز احطها. انا اصلا عايز احط هنا ايه؟ عايز احط الكونتري اللي هي الفي لوك اب بتاعتي، فبكتب الفي لوك اب فانكشن، بختار السيتي، بختار التيبل اري، وبختار الكولوم اندكس اللي هو 2 عشان يجيب لي تاني كولوم هنا اللي فيه الكونتري، وبقول له ان انا عايز exact match. بدل ما بكتب false ممكن اكتب 0 على طول. طيب value if error، فهو هنا اكسل بيسألك طب انا لو ما لقيتش السيتي دي اعمل ايه؟ فانت هتقول له اكتب لي مثلا not found، وبتحطها ما بين speech marks هنا وهنا عشان دي تكست، وتقفل البراكت وتدوس انتر. ولما نيجي نعمل دراج بنلاقي فعلا ان هو جه عند اوكسفورد وكتب not found. طيب تعالوا نفترض مثلا ان انا عندي لوك اب تيبل تاني وفي اوكسفورد، يعني غير اللوك اب تيبل ده. فعندي هنا مثلا اوكسفورد والكونتري انجلاند. فانا بقول لاكسل عايزك تدور في التيبل ده على اوكسفورد او على كل السيتيز بتاعتي. لو ما لقيتش السيتي اللي انت عايزها هنا، عايزك تدور في تيبل تاني اللي هو ده. احنا عاملين تيبل صغير بس for the sake of the example يعني. فبشيل not found وبكتب VLOOKUP، نفس الفانكشن بالظبط، بس بحط التيبل التاني اللي عندي. ممكن يبقى زي ما كنا قلنا قبل كده التيبل ده يبقى في نفس الشيت او يبقى في شيت تاني، وبعمل دراج. وفعلا كان قبل كده كنا احنا قايلين له not found حطها لو ما لقيتش السيتي. دلوقتي هو دور على اوكسفورد في التيبل ده ما لقاهاش، فقام مدور عليها في التيبل ده لقاها وحط لي البلد بتاعتها. طب تعالوا نصعبها شويه، تعالوا نحط سيتي تانية هنا، تشستر مثلا، وقال لي ان هي ايرور. فانا عايز بقى الفانكشن دلوقتي تقول لي طيب انا عايزاك تدور على السيتي في التيبل الاولاني، ما لقيتهاش دور في التيبل التاني، ما لقيتهاش اكتب لي not found. فهنيجي هنا بكل بساطة نقوم عاملين ايه؟ هنحط if error تاني قبل تاني VLOOKUP. فبقول له if error، يعني انا هنا قلت له ايه؟ قلت له دور على السيتي في التيبل ده، لو ما لقيتهاش دور في التيبل التاني، لو ما لقيتهاش في التيبل التاني اكتب لي not found.
كتب لي فعلا not found. فاللي احنا عملناه هنا ده اسمه nested formulas، ان انا بدخل فورمولا جوه فورمولا. فانا اول حاجه قلتها له، قلت له تدور عليها في التيبل الاولاني، لو اداك ايرور دور عليها في التيبل التاني، لو اداك ايرور في التيبل التاني حط لي not found. فدي ازاي نقدر نستخدم ال if error function، وهي ان احنا بننظف المنظر الداتا بتاعتنا. بدل ما يبقى عندنا ايرورز كتير انا بقدر اديله او اقول له على مسج يحطها لو لقى الايرور. طيب تعالوا نبص على الاز ايرور. الاز ايرور دي بتعمل ايه؟ هو الاز ايرور هي بترجع لي true or false، يعني بتقول لك هل ده فيه ايرور ولا لا. طب تعالوا نجربها كده. فهعمل كولوم جديد هنا اسميه in table واكتب الاز ايرور. فالاز ايرور هنا هي فانكشن فيها argument واحده بس اللي هي الفاليو، فانا الفاليو بتاعتي هنا هي الفي لوك اب. فانا بعمل الفي لوك اب العادي وبقول له دور على السيتي، ولو لقيتها اكتب لي فولس، لو ما لقيتهاش اكتب لي ترو. فانا ما بختارش هو يكتب لي ايه الصراحه، يعني هي الاز ايرور هي بتكتب لوحدها اوتوماتيك. فنلاقي ان هي ادت فولس في كل حاجه، ففولس هنا معناها ان دي مش ايرور. انا بقول له هنا اكني بساله از ايرور، يعني هل ده ايرور؟ فهو قال لي فولس. ليه فولس؟ لان هو فعلا كل السيتيز دي موجوده في التيبل ده. الاتنين اللي اداني فيهم ترو هما اوكسفورد وتشستر، لان هما فعلا مش موجودين في التيبل ده. فقال لي true this is error. طيب لو انا عايز بدل ما يكتب لي false او true عايزه يكتب لي found او not found، فبقوم عامل ايه؟ بقوم حاططها في if function. باجي في الاول كده واكتب if function. ولو تفتكروا ال if function هي كنت انا بحط له condition او بحط كرايتيريا معينه بيسموه اللوجيكال تيست، ولو اللوجيكال تيست ده طلع true هيكتب لي اي حاجه انا عايزها، لو طلع فولس بيكتب لي اي حاجه انا عايزها. فانا اللوجيكال تيست بتاعي هو ده. اللوجيكال تيست ان انا هنا بساله هل ده ايرور ولا لا. فلو طلع ايرور انا عايزه يكتب لي، هنكتبها من الاول هنا عشان نعرف نعمل لها دراج. فلو طلع ان في ايرور انا عايزه يقول لي ان هي not found، ولو هي مش ايرور فيقول لي ان هي found عادي. ففعلا كل السيتيز كانت found ما عدا اوكسفورد وتشستر هما they are not found. فايه اللي انا استفدته بقى من كده؟ انا لو خدتوا بالكم انا هنا في فورمولا واحده بس حطيت if function، حطيت is error function، وحطيت vlookup function. فهو ده النستد فورمولز اللي احنا اتكلمنا عليها، ان انا بدل ما اعمل 3 كولومز في 3 سيلز واكتب 3 فانكشنز مختلفين انا عملتها في فانكشن واحده. يعني كنت ممكن اكتب vlookup واشوف السيتيز البلاد اللي موجوده، فهيقول لي مثلا ان ده هنا ايرور، وبعدين اعمل في كولوم تاني اقول له is error فيقول لي true or false، وبعدين اقوم جاي هنا تاني اقول له لو هي true اكتب لي not found، لو هي false اكتب لي found. فانا عملت كل ده في فانكشن واحده بس. ودي كانت اخر حاجه، شفنا ازاي بنتعامل مع الايرورز عن طريق الاف ايرور والاز ايرور. شكرا، نشوفكم المره الجايه على خير ان شاء الله. سلام.